بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد طيبين الطاهرين. ابو سراية اتصالات. عندنا هذه الالوان ومن ضمنها الاسود. كيبورد لاسلكي بلوتوث وياه الماوس حقه لاسلكي بعد. يشبك على الجوال، على اللابتوب، على الكمبيوتر، على الشاشة. طبعا السعر 35 ريال فقط. هذا هو كيبورد طبعا عربي. هذه الحروف شفتوها تحت كامل عربي. وهذه الماوس حقه شحن، إعادة شحن. كيبورد وماوس لاسلكي إعادة شحن 35 ريال فقط. أبو سرايد اتصالات. حياكم وبياكم.